بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور حميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض
ألا إلى الله تصير الأمور. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. حميم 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 والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. القارعة ما القارعة وما أدراك وما أدراك وما أدريك وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن
منفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم.